السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله رجعنا وياكم بث مباشر جديد. راح نشوفكم الملابس اللي وعدناكم بيها اليوم، وصلتنا بالكامل. ثياب ابو السترة، جاكيت وثوب كامل، قطعتين مفصولة، تلبسينه على غير قطعة، تلبسينه مع هذا الثوب. سعره ب20,000 دينار، سعر خيال. السترة اليوم بالسوق ب25 وب20. احنا جايبين لكم ثوب ابو الجاكيت قطعتين فقط، راح يكون سعره ب20,000 دينار. بالنسبة للموديل، كل موديل يتوفر به الوان كامله، خمس الوان، اربع الوان، قياسات standard. عنواننا الديوانيه، الحمزة الشرقي، شارع الهواء. ما عليكم غير تشاركونا البث خاطر يوصل اكثر عدد، الكل يستفادين. وان شاء الله اليوم عندنا فائزين اثنين نعلن لكم اياهم، واليوم ان شاء الله احنا نختارهم واليوم ننزلهم ان شاء الله الفائزين. وبالنسبة للفائزين الجدد نقول لهم انتظروا مفاجآت اكثر، وكلهم دي يستفادون ان شاء الله، البنات اللي يشاهدونا ويشاركونا البث. هاي الموديلات كلش حلوه، اسعارها رخيصه، يعني فقط راح يكون ب20,000 دينار، القطعتين سترة مع ثوب ب20,000 دينار. عنواننا الديوانية، الحمزة الشرقي، شارع الهواء. بالنسبة عندنا هذا الموديل تكرار الورد، اليوم جانا سعره 17,000 دينار، الوانه كامله. قبل كم يوم جونا زبائننا كان خلص عندنا ما بقياسات، اليوم وصل خامايه درجه اولى مشروطة. جبنا لكم اليوم هذا على شكل ثوب على شكل تنوره، يعني شفت شيء مرتب كلش، بس هو مو منفصل، يعني مساوي كامل. قطعتين بس هو قطعتين. قطعتين، يعني شكله يبين. سعره ب 17,000 دينار، الوان بيه تخبل، قياسات جاهزه. بالنسبة عروض الاحذية عندنا والجنط والملابس، ان شاء الله كل شيء جديد وكل شيء حلو ان شاء الله وينال اعجابكم. بالنسبة عندنا المقلم ب 17,000 دينار، طلب عليه كلش قوي، موظفات، جامعات، كشخه. والموديل له الوان بيه تقريبا خمس الوان، ست الوان كاملة. بالنسبة عندنا هواي موديلات، عندنا هذا الموديل ابو الحزام كلش حلو، هم موديل جديد وسعره ب 17,000 دينار. مثل ما وعدناكم دائما بضاعة حلوة، بضاعة جديدة، وان شاء الله اسعار خيالية راح تكون وموديلات كلش حلوة. وجبنا لكم الصاية التكرار اللي عليها طلب والخامايات اللي تردونها انتم، يعني الشغل مرتب وشغل كلوش ويخبل الردان، كل عمله تمام. فقط الصاية على السعر القديم ما راح تزود، ب 22 ألف دينار، الصاية سعرها ب 22 ألف دينار. بالنسبة هسه راح اشوفكم عدد الموديلات هواية، عندنا بديات اسعارها ب 6000 وب 5000، وعندنا موديلات كلش هواية. عندنا تراك نسائي ثلاث قطع كلش حلو شبابي بالوان تقريبا اربع الوان، سعره راح يكون 10,000 دينار. عندنا هذا الموديل تكرار كلش قوي، هذا البدي هماتين ابو السويتر كلش حلو، سعره 6000 دينار. 6000 دينار. عنواننا الديوانيه، الحمزة الشرقي، شارع الهواء. عندنا عدد موديلات كلش هواي، لا تطلعون من البث يعني خاطر تشوفون كل العروضات. ان شاء الله راح اشوفكم موديلات اكثر والوان اكثر. عندنا كلش هواي حركات، موديلات هواية كلش. عندنا هاي الحركة الثانية، هذا تقريبا بي ست الوان، سبع الوان. هذا الموديل الثاني هماتين بي سعره ب 6000 دينار، هذا الموديل سعره 6000 دينار. طويل هذا مال بنطلون، ما نراوي. لا محمد عفنا من الالوان، الوان هواي موجود، لان عندنا عدد موديلات اكثر. وعندنا جاكيت جبنا لكم اياه عليه طلب، سعره ايش قد؟ 6000 دينار. 6000 دينار. هاي الموديلات اسعارها راح يكون ب 6000 دينار. الوانها كلش حلوة، خردلي، زيتوني، الوان حلوة والوان موجودة، والسعر مثل ما قلنا لكم 6000 دينار فقط مجمع الروابط. هذا عندنا الموديل سعره هم 6000 دينار، كلش حلو، شغله مرتب وشغله رخيص. محمد شوفنا الجاكيت هذا اللي خلينا بعدين نرجع لنا، لا نشوفكم الثياب هسه والصايات ونشوفكم اللي الجاكيت اللي عليه طلب، اللي وصونا عليه اجوا وما لحقوا. واقول لكم اليوم جانا بالكامل، الوانه تخبل، 3 size، يلبس قياسات من medium لحد ال XL large، لحد ثلاث اكسات large يلبس، كلش راقي والوان وموديلات بيه عدد، وسعره كلش حلو. بيش سعره؟ 16,000 دينار على السعر القديم، ما راح زودنا عليكم مهما الدولار البارحة 47 و45، بس ما زودنا عليكم السعر، بقى السعر نفسيته 16,000 دينار. شوفنا الموديل الثاني هذا الموديل الثاني مالته الجاكيت نسائي كلش حلو، طلب عليه على مقلم، وسعره راح يكون كلش رخيص، راح يكون سعره ب 16,000 دينار. اسعارنا كلش حلوة ان شاء الله، موديلات حلوة. بيجي بعد بيجي قد حلو بي، الوانه كلها حلوة، الزيتوني وهذا الاسود بالبيجي كلش راقي. عندنا الاسود بالخردلي، وبعد اكو الوان بيها موجودة. هذا سعره 16,000 دينار. مثل ما قلنا لكم عنوان الديوانيه، حمزة الشرقي، شارع ابو الدقم. هذا نفسه رابع وجبة يكون يجينا. الوانه كلش حلوة، ست الوان بيه. نفس السعر. نفس السعر. نفس السعر. الوردي، الزيتوني، البيجي باعش قد حلو، 3 size، اي حجم يلبس لان هو على الجسم. حسب قياس الجسم يلبس. الوان standard كامله. شوفنا السويتر الشبابي. السويتر طبعا تكرار هذا السويتر. هذا سعره جدا حلو، سعره 6000 دينار. على السعر الاولي سعره 6000. طويل، سويتر طويل شتائي، خامايه كلش حلوه، ثقيل، يعني شغل درجه اولى. وصلنا اليوم هذا الجديد. سعره ب6. اللي ما حصل قبل كم يوم وجا ما حصل اليوم يجينا يلقى مجمع روان كل شيء جديد ان شاء الله، وكل شيء standard بالقياسات وبالالوان. هاي الطرحة الثانية الجديدة وفرنا لكم اياها، كلاو هماتين وعدد الوان بي، سمائي، رصاصي، نيلي، خردلي. ان شاء الله اخاف ما ارد عليكم على التعليقات، ما لحق ان شاء الله. شكرا على كل اللي يعلقون دائما والمشاركات، وان شاء الله احنا نعينكم الفائزين اليوم والجدد ويانا ان شاء الله بالليل اليوم، وان شاء الله كل اللي ما يحصل هديه ويانا ان شاء الله حظ اوفر بوقت ثاني يحصل. سعره ب 6000. هاي الموديلات نعرضها لكم. صاية نسائية شوفنا. طبعا هاي الموديل تكرار اكثر من 7 8 مرات نكرر، لان عليه سحب كلش قوي وقطعه خامايه درجه اولى، ومع مهما السعر الدولار طبعا صعد بقيناها نفس سعرها ب 22,000. سعرها صعد بس سعرنا ما صعدناه. خامايه كلوش وردان كلوش وشغل درجه اولى. صايات قياسات كاملة، كلوشات، ذني شغل كلش حلو. خاف ما يبين عندكم بالبث المباشر، بس اقول لكم موديلات هواي بيهن. 22,000. بالنسبة للثياب النسائية كلش عندنا هواي الوان بيهن وقياسات جاهزة، اللي يريد يجينا يقدر يشوف الوانهن بالكامل. شوف الردن مالته، الصدر مشغول، الصدر وردن مشغولة وكلوشه والردان. شوفنا الثوب. طبعا اليوم جانا هذا ابو الشاكيت، هذا شاكيته مفصوله طبعا، شاكيت مالته مفصول، وسعر مثل ما قلنا لكم جاي باع 30 و35، مجمع الروان فقط 20,000 دينار فقط بهذا البيجي، وعندكم اللون العسلي بيه. شوفنا الموديل الثاني مالته. هذا الموديل الثاني ابو السترة كلش حلو، سعره 20,000 دينار. 20,000 دينار. الوردي، الماروني، وعندنا البيجي جاكيته مفصوله مثل ما قلنا لكم، بس جاكيته الشام 25 وحده جاي تنباع، بينما نبيعها كامل 20,000. واللون العسلي قياسات من 38 48 متوفرة. يعني شغله حلو، جاكيته حلوة مرتبه، وفستانه كلش راقي، وخاماته درجه اولى. هذا عندنا التكرار. التكرار تقريبا رابع مرة جاي يجينا، بس كلش قوي جاي يخلص، لان خاماته حلوة وسعره كلش حلو. سعره 17,000 دينار مثل ما قلنا لكم، 17,000 دينار. اسعارنا ما صعدت كما هي رغم غلاء الورق وتحرك السوق، الحاجة صدت علينا، بس ننزل من ربحنا في سبيل زبائننا يستفادون بالحاجة وخامايه وشغل درجه اولى، وسعره 17,000 دينار. اللي يريد يجينا ان شاء الله البضاعة كلها متوفرة اول باول، وعندنا هواي موديلات ما عرضنا لكم، يعني عندنا ستر الكابوي الشبابي ابو الفرو، عندنا ستر كابوي هماتين هيك موديلات حلوة، عندنا ستر كابوي هماتين بالاحرف الانجليزي شغل حلو مرتبه، عندنا ثياب نسائية كلش حلوة جديدة ومرتبة، واسعار ان شاء الله راح تكون خيالية، وموديلات كلها حلوة ان شاء الله وتعجب الجميع. ما عليكم ان شاء الله غير تتابعون مجمع الروان دائما، صفحة مجمع الروان، نريد مشاركاتكم وتعليقاتكم خاطر دائما تشوفون كل شيء جديد ان شاء الله وكل شيء يعجبكم. وشكرا على كل الحضور والتعليقات والمشاركات، وان شاء الله انتظرونا ببث مباشر جديد.